ريت باش تعمل تليفون وين؟ ايه، ما التليفون قلت لك ما نحبهاش انا هذيا، راه فاش تعمل؟ قبيلة قاعدة نحكي معاك، قاعد تجاوب في ساعه، توا عندك 3 دقائق ما جاوبتش عليه. ايه، خاطرني قاعد نلعب بال Play، هاك تشوف، وانت 3 دقائق وصلت parce que 4 دراج بعيد عليك، شو وصلت؟ لينا قداش عندك واقفة قدام باب الدار؟ ثلاثة حاجات الطفل ما يحبهمش في الطفلة. الكذب، حاجة من الحاجات الطفل ما يحبهمش في الطفله. كي نقول الكذب مش الكذب العادي، لا، نقصد الكذب هذا. يمشي هذا انا وحدنا. يزي نحشم، راني اول مرة مع طفل هكا. اي c'est bon، قريب نحضر هو. اي، اعطيني دقيقتين ونحضر. اي، قش بك غيرت انت تو؟ انا نغار؟ ما تعركت لي حتى شعره. هي ما تغير من ابتسامه، تربي معاك الاخوات راهو انا. فهمتوها الفازة؟ يعني كيفاش ديما الولاد يطلعوا يكذبوا في الاخر، متربي معاك الاخوات والريق هذاك يضحك. شنو برجولية يضحك، راني اقوى يوتيوبر في تونس. ثاني حاجة، الغيرة الزايدة. الغيرة الزايدة سبب برشا مشاكل في ال relation. مع شكون تحكي؟ وحدة تخدم معاك. تو تحي follow. مع شكون تحكي؟ مع امي. تو تحي follow. مع شكون قاعد تحكي؟ معاك انت. تو تحي لي follow، message تو نحكي SMS. هذه هي الغيرة الزايدة اللي تعمل مشاكل من غير حتى سبب. الو. نكلم فيك، شبيك ما تهزش؟ قاعد نصور في فيديو يا روح. تصور في فيديو ولا بحذاك شكون؟ هذه هي الغيرة الزايدة اللي تعمل مشاكل من غير حتى سبب. كالعادة خنقتك. من غير حتى سبب. ثالث حاجة، النكد. كي تبدا فما مشكلة قديمة حكيتوا فيها وسكرتوها، اما تبقى الطفلة متقلقه من الحكاية ومتقلقه كيفاش هي بركة بقات متقلقه من الحكايه، donc تبقى تنكد عليه وتجبد له موضوع حياته الكل. تعرف والله هذه احسن قهوة تعجبني، calme ونلقى فيها راحتي. ما لاباس راك لقيت راحتك هوني، زيد معك المسبوع اللي طيحتك تحكي معاه. وين ال serveur؟ انا بديت نتعب، لازمني قهوه. عيانة ديما تعب، اما كان جيت معك المسبوعة راك ديما ناشط وتضحك. بربي فسر لي علاش تنفخ؟ شنو هو يعني نفخت؟ تحب تفسير علمي؟ الورايه فيها هواء وخرجت هواء، نفخت. كان جيت معك المسبوعة راهو قلبك اللي منفوخ بالضحك، اما عيانة لا. الحقيقة انت نفخت لي اي، اما مش قلبي. يزيو بلا تخميج مخ، نقصد نفخت لي اعصابي بالغش. يكذب.